علي بندوره خنداوي. الوطنية في معاقرة في معاسورية صبح لي يا وليد بليد مانش كافية حبوا اللي بيردي حبوا شمعية ودوزني في العشاء من زيرو شيخنا كوكا ليبنا لاتينو لا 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 ربي عشنا وشفنا الاتوال تربع بخمسة وتفكروا في البطولة من الترجي فهمت فيحبوا بطولة بابا باللي تحبوا البطولة خلتوا الحمد لله يا ربي الحمد لله فقيناها بالسيف ان شاء الله يعني شيء ما خير يا ربي ان شاء الله شامبيونز ليج يا ترجي الاتوال يا دولة الدولة نعز البطولة مرة أخرى إن شاء الله بون كوراج افتحي الإتوال الحمد لله ايش افتحي الإتوال افتحي الإتوال ايش دوري أبطال أفريقيا والله يا عملنا مشهود الحمد لله يا رب يا زلمة البطولة بطولة قنطاوي إن شاء الله من هنا القدام بطولة كل كي عنا الإتوال يا دولة الإتوال يا دولة شيخ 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 العبيد فرحانين والإتوال وفي خاطر اخويا ريتو البطولة هذه كل ناديها اخويا وصاحبي هذي وتحومتي وناس الطفالة جملة اخويا أعلى الزنبو وأحيا الزنبو أبوي وأحيا الإتوال ونحن ديما شيخين صاحبي شيخين اليوم للناس شيخة وكل ربي فضلهم الأولاد عملوا مجهود كبير جابونا البطولة وكل تحيا الإتوال كامبيوني هيا الأولاد بالي لسه لا يمزي نبغاك بالي لسه العالم كله بغاك فاق كل مدينة حلونا البيبان كازا تيكوني كازا تيكوني سرقة دروش كل مكان يبقى مبردو الحمد لله بدنا على الاخر اللي تولي الدولة واليوم برجوليا عملوا خلينا بابا عطاهم مجهودهم وبطولة تعديت شيخة ومحلها ربي خلينا بابا خير واعطاهم مجهودهم ويعطيهم الصحة وربي خلينا بابا ان شاء الله انا مغرومة بالتوال ونحبها ومغرومة بالكورة يا ربي يا عالي صحيح اخوي صحيح صحيح هذه فرحة كبيرة السواحلية كل بصفة عامة فهمت الله بالله عندي كلمة لك عربية هذيك اللي في الوقت مش يقول له رانا سواحلية رانا فهمت الله رانا باهي وعاقلين احنا كل عام شيبوب حكمنا عليه ما عادش يدخل للسوسة فهمت الله انت ما نحبوش العودة الحكاية دي ما نحبوش العودة يدخل من السير وسوسة ما يدخلهاش شيبوب ماذا بينا وخلوا وريز وشد ثنية راهو السواحلية كي تاخو حاجة تاخذها عن جدار احسن ايكيب عندنا برجولية الايكيب مزيانة ياسر فهمت الله جورات باهي جورات مثل صغار فيهم كبار فيهم صغار مزيانين فهمت احنا حشد مدين والدي يا اخويا اسمع استرجع معه كل شيء يرجع معه الخير وكل مش يرجع معه خذ تربي يرجع معه وتحية سوسة ان شاء الله ديما فرحانين تحية لتوا وثاني حاجة ذي بطولة بابا وثالث حاجة عنا اكبر جمهور في جي تونس اقوى بطولة واحسن بطولة للطوال ديما كل بطولة للزوب نظافة ما نزوم عناش الوسخ يا دولة واحلى سيخاوي واحلى سيخاوي واحلى بابا وبطولة في سوسة بطولة قنطاوي نحن اللي توالوا ديما ربح وديما اللي تفرح فينا واللي توال يا دولة وسوسة تعيش الإتوال في الدم الإتوال نحبها برشا وإن شاء الله ديما منتصرة معناها ونحب نقولها كلمة اللي راك ديما في العالي احنا برشا فرحة صغار وكبار معناها مش كانين دم احنا من اللي صغار مغرومين بالإتوال وديما مغرومين بها
الاطوال ربحت باشي يا ربي يا